يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا جماعة رمضان بعد 13 يوم، عايزين نجتهد في رمضان ان شاء الله، ونشد حيلنا في رمضان، ونملى رمضان بالطاعة والعبادة ان شاء الله. ولما نقابل بعض في العيد نحضن بعض واحنا فرحانين ومستبشرين وبنقول ابشر بخير شهر مر عليك منذ ولدتك امك. مبروك اتعتقت من النار، مبروك ذنوبك كلها كفرت عنك، مبروك رجعت كيوم ولدتك امك. مبروك يا جماعه. عايزين ان شاء الله باذن الله نشد حيلنا عشان البشر. 13 يوم على رمضان، خلاص العد التنازلي بدأ. لما السباق يكون هيبدأ لازم يكون كل متسابق في وضع الانطلاق، لان لو السباق بدأ وانت مش في وضع الانطلاق هتتأخر عن بداية السباق. شهر واحد هتتعب فيه وهترجع كيوم ولدتك امك. شهر واحد هتتعب فيه وكل الماضي بتاعك هيتمحى وتبدأ صفحة جديدة مع الله سبحانه وتعالى. طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه رأى رؤية في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، رأى مشهد على باب الجنة. المشهد ده خلاه يتحير، قالوا للصحابة كلهم راحوا في حيرة شديدة جدا. الصحابة كلهم راحوا للنبي عليه السلام من كتر الحيرة اللي هم فيها. رأى ايه؟ رأى ان كان في 2 صحابة، واحد منهم مات شهيد في معركة، والتاني عاش بعده سنة ومات على سريره. شاف ان باب الجنة اتفتح، دخل اللي مات على سريره وعاش سنة بعد الشهيد قبل الشهيد. طب ازاي هو في حد يسمع الشهيد؟ راح للنبي عليه الصلاة والسلام فقال له: ألم يدرك رمضان بعده؟ ألم يصلي كذا وكذا رمضان؟ الله أكبر. يعني الاثنين دول يا جماعة، واحد في ميزانه حاجة مش في ميزان التاني، والتاني في ميزانه حاجة مش في ميزان الأولاني. ده في ميزانه رمضان وده في ميزانه الشهادة. رمضان هو اللي فضل، رمضان هو اللي كسب. يعني ايه؟ يعني لو انت اجتهدت في العبادة في رمضان تسبق اللي بيغفر ليه مع اول قطرة من دمه. لو انت اجتهدت في العبادة في رمضان تسبقي اللي بيشفع من كرامته عند الله في 70 واحد من اهله. لو انت اجتهدت في رمضان تسبق اللي ثوابه ان هو لا يذوق عذاب القبر ولا فتنة القبر. يبقى رمضان صفقة شكلها يا جماعة، رمضان صفقة عظيمة ربنا اداها لنا عشان نسبق بها اعظم الصفقة. بس خد بالك ان الشهيد ده موت نفسه في المعركة، يبقى انت عشان تسبقه في رمضان لازم تموت نفسك في رمضان. ساعتها هنفهم بقى الوقت يا جماعة فكرة درس النهاردة ان رمضان معركة. يعني ايه معركة؟ معركة لازم تبقى فارس، لازم نبقى فرسان فيها، فرسان رمضان. هو موت نفسه في الجهاد وانت تموت نفسك في العبادة. عايزين نبقى فرسان في معركة رمضان. هو رمضان معركة واي معركة. اول حاجة لازم تعرفها عن المعركة دي ان نازل معاك فرسان اشداء في الصف. ما انتش نازل لوحدك، هتروح وسط الفرسان دول فين؟ فرسان في القرآن. الامام الشافعي كان بيختم القرآن 60 مرة في رمضان، كل يوم بيختم مرتين. يعني لو عاش 40 سنة ده 2400 ختمة في رمضان. انت متخيل هتروح جنبه فين؟ فرسان يا جماعة، فرسان بحقيقي وحقيقي في علاقتهم بالقرآن. القرآن يا جماعة فرسان نازل مع فرسان في القرآن، ونازلين مع فرسان مش في القرآن بس، ده احنا نازلين مع فرسان في التراويح. اوعى تصلي واوعي انت كمان تصلي في مسجد اقل من جزء في اليوم في التراويح. اوعى يا جماعه، على الاقل جزء في التراويح. النبي عليه الصلاه والسلام لما كان بيؤم الصحابه في الايام اللي امهم فيها في التراويح في رمضان كان بيؤمهم لغايه ما يقولوا حتى خشينا ان يفوتنا السحور. لغايه ما خشوا، يعني شوفوا بيصلوا بهم قد ايه كام ساعه، لغايه ما يخافوا ان هم ما يلحقوش يسحروا. لما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم بقى الصحابه يعني 2 من كبار الصحابه بيؤموا الصحابه، واحد يؤم من بعد العشاء لمنتصف الليل، وواحد من منتصف الليل لقبل الفجر، ويا دوبك يلحقوا يروحوا يتسحروا. شايفين جهد العباده؟ شايفين العزيمه؟ شايفين الفرسان؟ انت نازل مع فرسان في العباده كمان وفي القيام. ابو مسلم الخولاني من كبار السلف رحمه الله. ابو مسلم الخولاني كان في المكان بتاع القيام معلق كرباج قدامه. متخيل انت هتقوم تقيم ومعلق كرباج، ولما رجله بعد 3-4 ساعات كده تبدا بقى تتعبه يمسك الكرباج ويضربها ويقول لها قومي والله لازحفن بك زحفا حتى يكون الكلل منك لا مني. ازحف زي قاتل المئة، لما وقع في الارض فضل يزحف بسبب زحفته دي ربنا غفر له دم 100 بني ادم. والملائكة قالت عليه انه جاء مقبلا بقلبه على الله. معقول انت الملائكة هتقول عليك في اخر رمضان انها جاءت مقبلة بقلبها على الله؟